ادخل يا حبيب قلبي، انا هعمل كل اللي قلت لك عليه. ايوه يا سيدي، انا خلاص عملت حسابي على كل حاجه. يا حبيبي انا بقول لك خلاص، انا رتبت كل اموري. انت بس اعمل اللي انا قلت لك عليه وخلاص، واخد بالك؟ ايه؟ طب اقفل وانا هكلمك بعدين. انت؟ ايوه. مش مصدق ولا ايه؟ عبد الله، عبد الله اخويا وصاحبي وحبيبي، بالحضن يا اخويا. الحمد لله على السلامه. خرجت امتى؟ خرجت امتى يا اخويا؟ وحشتني. وانت كمان وحشتني. بس انت وحشتني اكتر يا اخويا. انا بسببك كل يوم ضميري كان بيأنبني ويعذبني ويقول لي يا ده زمير، انت ليه ما بتروحش تزور اخوك عبد الله في السجن؟ يا تروح زوره يا واد. بس للاسف يا اخويا الظروف كانت صعبه قوي. بس اقسم بالله اقسم بالله وحشتني يا اخويا، وحشتني قوي. يعني المده دي كلها يا سمير ما فكرتش تيجي تجبر بخاطري كده وتزورني في ساعه واحده في السجن؟ ياه، معقول؟ ما شاء الله، شركه حلوه قوي وكبيره. بدل بدل شيك وغاليه. طبعا طبعا صاحب شركه زي ديت لازم يلبس احلى واغلى حاجه، مش كده؟ مظبوط، الله اكبر. تعالى يا اخويا، تعالى يا حبيبي، تعالى اقعد ارتاح. اقعد، ليك تعبان؟ قول لي تاكل ايه، تشرب ايه، اعمل لك ايه؟ انا نفسي اعمل لك اي حاجه يا اخويا، اهم حاجه ان انا اسعدك. الحمد لله على السلامه. عبد الله، انا عارف انك زعلان مني وواخد على خاطرك، بس اقسم لك بالله الموقف كان اصعب مني. انا اتحطيت في ظروف صعبه قوي، وانا لا يمكن افكر في اي لحظه ان انا اضرك. بس من صعوبه الموقف يعني كان يا انا يا انت. ويا روح ما بعدك روح. شوف يا سمير، انا لا جاي اعاتبك ولا احاسبك. انا جاي بس علشان احسسك الفتره اللي انا قعدتها في السجن. تعذبت قوي يا سمير. المفروض يعني لما اخرج من السجن ادور على اصحابي القدام عشان يقفوا جنبي. كل اصحابي لقيتهم، اللي مات واللي سافر. بوست ايدي وش وظهر اني لقيتك موجود عشان تقف جنبي وتمد لي ايدك بالخير. واللي فات مات. ايوه، الله عليك، اللي فات مات. اسمع يا عبد الله، ما تشغلش بالك باي حاجه، وما تشيلش هم اي حاجه في الدنيا، انا تحت امرك. انا عارف متاكد وواثق انك هتقف جنبي. انا عارف ان انت استندلت معايا زمان، بس معلش، الظروف كانت اقوى منك. ساعات الظروف بتحكم على الواحد يبقى ندل. بس المره دي بسم الله ما شاء الله، الظروف اللي انت فيها دي السعد والهنا تخليك تقف معايا بجد، ومش هتستندل معايا تاني. مش كده برضه يا سمير؟ اه طبعا، امال ايه؟ بصراحة اللي بعتك حد ما اقدرش اقول له لا، بس الحكاية مش سهلة زي ما انت متخيل يعني. وبعدين مقابلة الكبير تحتاج ترتيب. يا كبير احنا من ايدك دي لايدك دي، بس هو يرضى عننا. جربنا يا معلم، جربنا وما تقلقش مننا. بعون الله هنرفع راسك. ده انا راسي مرفوعة بعون الله من غير حاجة. انت في الاخر لو نفعت انت اللي هتكسب. شوف، متولي ده جاي من طرف عزيز غالي، راجل جمايله مغرقاني. عشان كده انا هقول لك المفيد. الباشا بتاعنا في الشغل ما بيعرفش في الوسايط، يعني تدفع تاخد تبيع، الفرق حلال عليك. طبعا يا معلم ده كلام سليم وانا موافق عليه. مم. يعني انت معاك فلوس بقى. امال انا جاي اتكلم وخلاص. عايز كام؟ اللي يبتدي ب 150,000 كويس. معاك لغايه مليون. يا عم الحاج، مليون ايه؟ يا متولي ما تتكلم. مليون ايه؟ هنلاقي ناكل يا عم. انتوا مالكم انتوا؟ انا اللي هتصرف. هتجيبهم منين؟ قلت يا معلم معاك لغايه مليون.
انا هقول للباشا وهو اللي هيحدد، وانت ونصيبك، بس يكون في علمك. لو قال امين فلوسك تبقى عندي في ميعادها، تظبط هتتبسط. تمام يا معلم، وانا قد القول. ينفع تديني اسبوع واحد؟ 10 ايام، يوم زياده بعديهم ما تجيش. وانا عند قول يا معلم، هو اسبوع واحد بس. وانا عندي اقول انا كمان 10. لو جيت بعد اسبوع اعمل لك اوفر ابو مليون، اديهولك ب 900 عشان انت صدقت بس. استبينا يا معلمة. بس انا يا معلم لا مؤاخذة يعني، كان ليا شرط. ايه؟ انا نفسي اقابل الكبير. الله، طب نشتغل الاول وبعد كده نبقى نتكلم ونشوف حكايه الكبير. ماشي ماشي بالاذن يا اللي تشوف. شباب، عالجوها مع بعضيكم. زي الفل ان شاء الله. قول لي يا عم احمد زي الفل ان شاء ممكن الله. إن مالك إحنا انت نتكلم فين؟ ولا انت جاي تشرب؟ يلا بينا. تخربها. تعالى بس يا احمد هنا تعالى متولي يا عم، فهمنا مليون جنيه اللي بتتكلم عليه واحنا عايزين ناكل اساسا. ما تقلقش يا احمد ماشي، انت عارف لو ما جبتش المليون جنيه دول في خلال 10 ايام ايه اللي هيحصل؟ قسما بالله يصفوك هنا. يصفوا مين بس يا عم متولي؟ انا ناقصاك انت كمان. هتشوف كلامي. عادل. لو الان ابعد انت، والاخر مره بقول لك. بس انا قلقان عليك يا احمد. بقول لك ايه، رسيني. طب انت عايز تعمل ايه؟ ولو عرفت انا معاك في اي حاجه. انا هجيب لك 5000 جنيه هتديهم لاي محامي يعمل لها سجل تجاري لاي شركه بس بتاريخ قديم، بس الشركه دي لازم تكون معروفه ومشهوره. فهمت؟ مش فاهم اي حاجه. معلش مش مهم تفهم دلوقتي. اعمل اللي انا بقول لك عليه وبعدين هبقى فاهمك يا صاحبي. يلا بينا. يلا بينا متولي. ودينا في داهيه. عامله لك شويه عصير ليمون يروقوا لك دمك كده. خدي يا حبيبتي اشربي. لا يا حبيبتي مش عايزه. انت ما اكلتيش اي حاجه؟ ماليش نفس. محدش هيعالجه يا جمالي. لو ما دفعناش الفلوس هيموت والله. يا بنتي ان شاء الله هيبقى كويس، هدي نفسك انت بس. مين جاي السعادي؟ اخو جوزي اتصل بيا وقال انه هيجي يتكلم معايا في موضوع الورث. السلام عليكم. وعليكم السلام، جيت في ميعادك. خير يا كمالية، مكالمتك قلقتني. اخو جوزي جاي يتكلم معايا في موضوع الورث، عايزك تبقى واقف جنبي ونشوف هيقول ايه. وانا تحت امرك. اتفضل. اتفضلي. ازيك يا منى؟ ازيك يا نجلاء؟ كاميليا عايزه ايه؟ تعالي. هو انت ليه ما قلتيش لاحمد؟ عشان لو كنت قلت له ما كنتش هخلص من سيدة. وبعدين ماله عم جمال؟ هو ضايقك في حاجة؟ لا خالص، انا قلت حاجه. في ايه يا نجلة؟ صحيح، من امتى يعني حاطه عم جمال في دماغك؟ ده انت حتى بتحبيه. ولا حاطاه ولا حاجه، بس مش مرتاحه له كده. وانت مش شايفه شكله لابس ملون وسابغ شعره؟ ايه ده؟ مش عارفه صحيح، شكله غريب قوي. ازيك يا منى؟ الحمد لله كويسه. يا ترى كاميليا ارمله اخويا موجوده؟ اتفضل اتفضل. اتفضل طبعا. ازيك يا نجلاء؟ الحمد لله البقاء لله يا اخي. ونعم بالله. اتفضل في الصالون. ازيك يا منى؟ انا مش عارفه بكره الراجل ده ليه. هو انا بصراحه مش فاهمه قوي. الحقيقة هو صعب قوي إني أكلم أي حد من اللي بيشتغلوا عندي بنفسي. طبعا المفروض في سكرتارية هي اللي بتقوم بالدور ده. بس أنا الحقيقة حاسس إنك رايقة قوي. يعني بشوفك دايما قلقانة ومتوترة. فقلت لازم أكلمك بنفسي عشان أطمنك. بصراحه يا استاذ مدحت انا ببقى مطمنه وانا معاك. لا ما تقلقش، انا جايه زي ما وعدت حضرتك. هاجي يعني هاجي. اوكي، باي باي. الراجل ده مش محترم. ما انا عارفه. ولما انت عارفاه بتكلميه كده ليه؟ عادي، هفهمك انا اللعبه يا ستي.
هو عامل فيها الجامد إن مفيش حد قده، اللي عنده شركة أزياء كبيرة قوي وكل البنات حواليه، عامل فيها خلبوس يعني. لا والنبي. أو النبي. بس يا ستي بقى أنا هفضل قاعدة عاملة فيها الكيوت الهادية الغلبانة اللي مش فاهمة أي حاجة في الدنيا لحد ما أوصل اللي أنا عايزاه. وبعدين؟ ولا قبلين هوصل اللي أنا عايزاه. هو ايه اللي انت عايزاه بالظبط؟ حاجة من الاتنين، يا هكون رقم واحد في الشركة وده بشغلي، يا أمر لله هتجوزه وبرضه هبقى رقم واحد في الشركة. هو معقول يتجوزك؟ هيحصل، وحياتك عندي لا يحصل. قلت ايه يا ارملة اخويا؟ انت شايف ان ده حق ربنا؟ انا لو جبت اي مشتري من بره هيديني سعر احسن من كده. لا خالص على فكره، ده بيتهيألك، وبعدين ده كلام اعلانات. اسمح لي حضرتك، كلام كامل صح. حضرتك بس عامل حسابك ان ده بيت عيله، وان انتوا معاها في الورث يعني، وهي مش هتقدر تبيع غير بموافقتكم، صح؟ لا مؤاخذة، احنا عيلة واحدة وأرملة أخويا وكده. حضرتك تبقى مين؟ عم جمال في مقام بابا بالظبط. اه، هو تقدر حضرتك تقول كده ان انا صديق العيله؟ لا طالما بابا بقى يبقى هو ده اللي عندنا كماليا بصراحة. ولو عايزة فلوسك أنا أبعتها لك من بكرة. احنا ما ناكلش حق حد أبدا يا عمي. عمك؟ بس ده حرام. والله بقى نستنى لحد ما الشقة يجي لها نصيبها وتتباع. وبعدين خلي بالك، أي حد هيجي يشتري الشقة ويسكن معانا احنا لازم نوافق عليه. وبعدين احنا مش هنبيع نصيبنا. عن إذنك. انت كده راضي عن نفسك؟ ايه اللي راضي عن نفسي؟ طبعا. وبعدين اقول لك حاجه كمان، احنا مش عايزين نقول لك انك مالكيش حاجه عندنا، بس انا جيت هنا عشان خايف من ربنا. وانت كده بقى خايف من ربنا؟ هو انا بخاف غير منه؟ امال ايه؟ وبعدين مش انت لا مؤاخذه اللي هتقولي لي اخاف من ربنا ازاي؟ السلام عليكم. شفتي يا عم جمال؟ شفته. الحقيقة أنا طول عمري معجب بسيادتك، وكان نفسي نتقابل من زمان، بس للأسف ما كانتش فرصة. خلاص يا سيدي، هنبقى شركة واحدة ونسايب كمان. والله لو حد قال لي اللي بيحصل ده أنا ما كنتش هصدق. الدنيا غريبة، بتقرب البعيد فعلا. قول لي، أنا سمعت إن أنت عندك مكتب في برلين. ده حقيقي، ببيع فيه المنتجات المصرية اللي ليها طابع بيئي، بسميه كرييتيف. كان ماشي كويس أوي. كان؟ يعني إيه كان؟ ما هو بيني وبينك بقى أنا تعبت من الغربة، وقررت أستقر هنا خلاص، عشان كده سبته لواحد صاحبي يديره وبفكر أبيعه له دلوقتي. تمام. خير؟ هو اللي تحت ده جاي يخطبك فعلا؟ عندك مانع؟ لا ما عنديش مانع، بس مش قادرة تأجلي الموضوع ده عشان خاطر بابا. يا ستي بابا خلاص، الله يرحمه. اعمل انا ايه؟ ااجل مثلا؟ بعدين هو انا لو اجلت يعني هيرجع؟ خلاص، الحي ابقى من الميت، والحياه ما بتقفش على حد. أنا عارفة إن هي ما بتقفش على حد، بس الموضوع إحساس مش أكتر. احساس فعلا. الاحساس ده انا سبتهولك انت يا مرهفه الحس. ميرا، ميرا، ايه مالك؟ معلش أنا كويسة. طب ما تيجي ننزل نتمشى شويه في الجنينه؟ معلش يا مروان، أنا عايزة أبقى لوحدي. انا مش هسيبك. انسي ان انا اسيبك وانت في الحاله دي. انا عارف اللي انت فيه كويس، مش عايز اضايقك يعني،
بس اللي انت فيه ده انا حسيته كويس قوي لما امي الله يرحمها توفت. محدش حس قد ايه انا افتقدتها او سابت فراغ في حياتي. عشان كده انا عارف كويس ان عم عبد العزيز الله يرحمه ساب فراغ كبير قوي في حياتك. معلش انا مش هسيبك وانت في الحاله دي، انسي. يلا يلا يلا. انا سالت النهارده على رصيده في البنك. يا مامي ده ازاي تعملي كده؟ افرضي عرف. مش لازم اطمن عليكي. طب طلعت ايه؟ هايل. بيني وبينك لما وافق على العرض بتاعك بسرعه الفار لعب في عبي فقلت اطمن عليكي. يعني طلع دفيان؟ ولع. حلوه حلوه. ده انت جاي بقى تتكلم مع انكل سمير بس. الحقيقه القعده معاه ما تتشبعش منها ابدا. انا اتفقت معاه ان انتوا الاثنين هتتفقوا مع بعض على ميعاد كتب الكتاب. كاتب كتاب بسرعه كده؟ ايه عندك مانع ولا ايه؟ لا خلاص اللي تشوفوه. بقول اخر الشهر كويس. لا اخر الشهر ايه يا مامي؟ ده احنا كده فاضل 20 يوم مش هنلحق. انا مش فاهم مش هنلحق ليه يعني؟ جاهز. مبروك عليا. كويس انك لقيتك صح. ما بقاش يجيني نوم. انتي هتسيبيني واقف على الباب كده؟ مش هتقولي اتفضل؟ ده انا حتى ابن عمتك. اتفضل. انا قلت اجي اطمن عليكم. انتوا عاملين ايه؟ كنت هزعل منك قوي لو ما كنتش جيت سألت. والله كمل يا غصب عني. والله انا مشغول اليومين دول في شغلانه كده واخده كل وقتي. انا لو عليا انا اجي لك كل يوم والله. بس خلي بالك من نفسك. انا قلقانه عليك ومش حابه اشوفك في اللي كنت فيه قبل كده. كاميليا لازم تشيل احمد ده من دماغها خالص. مش يمكن لسه بتحبه؟ تحب ده ايه بس بلا قرف. هو انا كنت مستنيه رد تاني خالص او حتى لفظ ارقى بكتير منك انت بالذات. يا حبيبتي انا واقعيه. انا بحب الشاعر وبحب الحب، بس ده يعني مش ان انا ابقى هبله. انت ممكن بقى ما تجيبيش سيره الكلام ده قدام كاميليا عشان هي مش ناقصاكي انت ومروه. هي كاميليا ليه فاكره لغايه دلوقتي ان احمد بيحبها؟ ده لو كان بيحبها عمره ما كان هيسيبها. لو هي بتتجوز ولا كان همه. ده انا ساعتها ما حسيتش خالص انه متضايق. مش عرفك يعني انت كنت جوه قلبه؟ لا يا حبيبتي انا بفهم في البني ادمين كويس قوي. قولي لي بقى الدكتور بتاعك عمل ايه؟ كلمي كويس لو سمحت. الدكتور ابن الناس المحترم بتاعك عامل ايه؟ انت فاهمه غلط خالص. ما انا فاهمه غلط يا حبيبتي. طب قولي لي بقى هو كويس يعني؟ اتصل بيكي كده طمن انك اتعشيتي ولا لا؟ احب اقولك ان انت غريبه قوي. لا يا حبيبتي انا مش غريبه، بس كنت عايزه اقولك انهم كلهم في الاول بيعملوا كده. انا عايزه انبهك بس. ماشي. ايه رايحه فين؟ رايحه انام. لا استنى لما احمد يمشي. لا الله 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 الله. ايه مالك مش على بعضك ليه يا عم جمال؟ احمد طلع عند كاميليا. احمد مين؟ احمد ابن عمتها. الله وفيها ايه؟ ما انت بتقول اهو ابن عمتها. ما انت مش فاهم. كان عايز يتجوزها قبل ما تتجوز جوزها ده وكان هيموت عليها. الله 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 الله. ده انت بتتكلم جد بقى؟ انت عايز تتجوز بجد ولا ايه؟ اهدى شويه على نفسك. تصدق انت القعده معاك ملهاش لازمه؟ خد تعالى بس. رايح فين؟ هتنزل ده تحت تعمل ايه؟ بتاع غاز ولا ايه؟ طب هو ابن عمتها. الله بيسأل عليها وخصوصا بعد ما ابوها توفى. انت نازل تنيل ايه هناك؟ تصدق بقى انت غاوي تضايقني وترفع لي الضغط. اديك قلت اهو ضغط، وشويه تقول لي سكر، وشويه مش قادر تمشي على ركبك، وهتبقى كهنه هتمشي على حواجبك في الاخر. فشر. انا اسد وبكره تشوف. اسد مين يا عم جمال الحلو؟ اسد مين؟ يا ابني اللي عاوز يعوم ما يروحش عند البراميل احسن هوب يغطس وما يبانش. اسمع كلامي. لا يا حبيبي
انا غطاس وغطاس جامد كمان، وهتشوف. يا عم شوف مايوهك اللي وقع منك. مفيش حاجة ممكن أعملها، ولا أقدر أرغمهم على البيع ولا أقدر أقول لهم يدوني حقي. هعمل إيه؟ مش عارف يا كمال اقول لك ايه والله، بس انا شايف يعني الحاجات دي. وأنت يا أحمد انا مالي؟ هتفضل لحد إمتى من غير شغل؟ لا شغل، ما انا لسه كنت بقول لك انا داخل في شغل كويس اليومين الجايين دول وان شاء الله هتظبط يعني، بس انت تعيلي بس. بجد؟ والله. طب هقول لك على حاجة، قولي. إيه رأيك تجيب لي شغل معاك؟ اجيب لي مين؟ شغل. شغلك انت معانا؟ وانت شغاله معايا ايه؟ أنت ناسي إن أنا شاطرة في الترجمة؟ يا واد ده أنا خريجة آداب إنجليزي. ايوه يعني انا هعمل ايه باداب انجليزي دي؟ يعني قصدي اقول ان انت بقالك كتير يعني ما ذاكرتيش ولا قريتي انجليزي، تلاقيكي نسيتي ولا حاجه. ما نسيتش، يمكن أكون مكسلة أو وايه يا كاميليا اللي بيخليكي تكسلي يعني كده؟ طبعا كاميليا، لو عوزت اي حاجه بيكلميني طبعا، انت مش محتاجه ان انا اقول لك يعني. أنا مبسوطة إنك عديت علينا قبل ما تروح. لا ده انا اذا كانت دي حاجه تبسطك انا هعدي عليكم كل يوم. وده حاجة بتطمني. شوفي يا كاميليا، انت بالذات لازم تكوني مطمنه على طول. سلام. تصبحي على خير يا كمية. وانتي من أهله. ايه مالك في ايه؟ عايزة أعمل حاجة لكن ما ينفعش. ايه هي؟ عايزة أسمع مزيكا. طب وانتي حاسة بايه؟ عارفة إنه ما جاش عشان جه عشان إحنا بنات خير. أنا مش هبلة ولا أنا صغيرة عشان أفهم حاجة زي دي. بس أنا عايزة أعيش. زمان لما بابا كان عايش كنت لما بخاف بترمي في حضنه. النهارده أنا خايفة من نفسي، حاسة إني محتاجة حد عشان أقدر أعيش. طيب عايز تسمعي مزيكا؟ وبابا كان هيعمل اي حاجة عشان يخليكي مبسوطة، انا متأكدة.
الله يا عم الحلاوه دي يا ده عادل. معلقوا السجاده على الحيطه ولا ايه؟ مش مصدق نفسي. المكتب ده بتاعي انا ها. عسل قوي قوي قوي. لا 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 دي هتروح وتحلى على الاخر يا عدوله. ايه الجمال ده؟ يلا مش مصدق نفسي يلا. بقول لك ايه؟ اليافطه هتتركب امتى؟ انا كلمت الراجل وقال لي نص ساعه هتكون اليافطه هنا باذن الله. حلو الكلام ده. بعد نص ساعه تتركب اليافطه. ده كلام عسل. بقول لك يا عدوله عايزك تعمل لي اعلان تجيب لي فيه شويه شباب على شويه مزز عشان يبقوا سكرتاريه. انا عايز الشركه دي تبقى احلى واجدع شركه في مصر. طب وايه لازمه المصاريف يا ابو حميد بس؟ انت مالك انت بتتنفس وتسكت. بقول لك ايه الاخبار؟ كله انا تمام؟ كلمت لك مدير البنك اللي انت طلبته وهيجي لك بكره بعد الظهر ان شاء الله. حلو الكلام ده. امسك بقى ورقه فين؟ استنى. بص بقى ميتو، الورقه دي فيها ارقام تليفونات، عايزك بكره تهريني منها تليفونات. خلصانه ماشي؟ خلصانه. واخبار التليفونات اللي قلت لك اشتريها ايه؟ جبت لك كل الماركات اللي انت طلبتها، وطلبت عربيه جبتها لك بسواق ومش من غير سواق. عسل حبيبي. ناقص ايه بقى كمان؟ المحاسب عبدول عملت ايه؟ انت هتفضل زعلان يا عم بقى فك. حبيبي يا ابو كرمه يا بابا. حبيبي يا حبايبي. بسم الله الله اكبر. ايه الحلاوه دي؟ ايه رايك؟ اللهم صل على النبي. جامده ها؟ الشياكه دي. اللهم قول لي عارف تعمل ايه؟ ايه ما انا هارش. احبك وانت هارش. حبيبي واحد. بص بقى انا عايزك تخش بايدك الطاهره دي على الموقع بتاع الشركه اللي اسمها نفس اسم الشركه بتاعتنا. اعتبره حصل. صاحب الشركه تتصور في الموقع ده. يا باشا عيب، اعتبرها اتبدلت. حبيب قلبي والله العظيم انا عارف ان انت اللي هتجيب من الاخر يا ابو كرم. طب اسمع بقى يا ابو حميد، اهم شيء اللجنه لازم تشوف مشاريع اعمال عشان الدنيا تبقى بيس كده يعني. وهنجيب منين الحاجات دي؟ الموضوع كله 10 بواكي يا باشا. 10 بواكي بس؟ يا عم اعتبرهم في جيبك. حبيب قلبي يا ابو طبعا كرم. بقى انا بقى بالصلاه على النبي كده فين في الليله دي، اصل انا لا مؤاخذه احب ابقى راشق. شوف ابو كرمه انت هنا الله في القلب. انت ابو كرمه السهم المسموم الذي اطلقه احمد. حبيبي ابو احمد. حبيبي ابو احمد. يا سلام. خلاص هتلعب يا رجاله. يلا بينا. هتلعب قوي. اهلا. اتاخرت قوي. مروه هاني. مروه يا ستي السكرتيره الجديده بتاعت مدحت. هاي. اهلا وسهلا. لا سكرتيره ولا شغل، احنا جايين ننبسط شويه ولا ايه؟ خلينا في باريس. سيادتك بقى لو جيتي معايا في باريس هتشوفيها كانك بتشوفيها لاول مره، انما لو رحتي مع البيه والله اول ما هتروح تلاقي البنات بتوعه مستنيينك تحت الطياره. انت ما تتصوريش احنا عملنا ايه في باريس، اصل دي تخصصي. لو جيتي معايا بعد كده هتكتشف انك اول مره بتزوريها. طيب عن اذنكم ثانيه. ايه على فين؟ هدخل تواليت. انا كمان هدخل تواليت. امال التانية اللي محسساني انهم مموتين نفسهم على بابي. ازيك يا ايتن؟ نعم. ايتن؟ ايه يا ماما؟ انت مش واخده بالك انت بتشتغلي ايه يا حبيبتي؟ انت سكرتيره عند مدحت، يعني زيك زي اي موظف بيشتغل عندي في الشركه. وانت عارفه بقى الموظفين عندي في الشركه بيقولوا لي ايه؟ بيقولوا لي يا ايتن هاني. انا عارفه ان انت متضايقه مني بس نو خالص. وانا اتضايق منك انت ليه؟ انت مفيش فيكي اي حاجه تضايقني. انا بس مستغربه ميرا محسساني ان انتوا مموتين نفسكم عشان بابي. نفسي تيجي تشوفك دلوقتي. ويا ترى بقى بقيت اخواتك ولاد سميه عاملين ايه؟ ديش بارتي؟ بالراحه عليا شويه يا ايتن، في ايه؟ بالراحه عليا؟ ده ايه الكلام البيئه ده؟ بصي هو انا مش هزعل منك عشان احنا اخوات. ايه؟ لا انسي الكلمه دي من قاموسك خالص. حبيبتي انا ماليش غير اخت واحده ومش طايقاها اساسا، وانتوا بقى كلكم كده انا مش عايزه اعرف فيكم حد. افهمي ده كويس قوي.
اوكي؟ يلا يلا حبيبتي، ما تتاخريش على المدير بتاعك، لو اتاخرتي عليه هيرفدك. يلا. تمام. استني اوعي تجيبي سيره قدامهم ان احنا اخوات، ها؟ محدش هيصدقك اصلا. يلا حبيبتي. هو ولا في مليون دولار ده؟ يا اخي انت طول عمرك محظوظ. انت بتجيب الناس دي منين؟ انا مش فاهم. ميرسي. لا بجد، طول عمره محظوظ بجد. غريب يعني. اتأخرت ليه يا ايتن؟ فاتك نص عمرك. استاذ سامح ده دمه خفيف قوي بجد والله، يا بختك بيه. ها كمل بقى الحكايه. لما البنت طلعت لك الاوتيل وعرفت ان هي مصريه وطلعت عارفاك، عملت ايه؟ اوعى تقول كان في بينكم قصه حب ولا حاجه، مش صدق انا الحكايات القديمه دي. لا حب ايه؟ دي كانت علاقه كده على الماشي يعني. سوري. ممكن يا مدموزيل مروه تجيبي لي علبه السجاير بتاعتي؟ طبعا يا حبيبتي، قوي قوي اجيبها لك. بس خدي بالك يا ايتن، السجاير دي بتموت. نورنا. انا قلت اجي اصبح. صباح الخير. تفطري؟ لا انا فطرتي ولا زي كده بتنزلي من غير فطار؟ انا فعلا نزلت من غير فطار. طب حلو قوي، يبقى نفطر سوا. تقري؟ عجبك؟ ده كويس. رفضناه. ليه؟ ده كويس جدا، ده انا شايفه انه ممكن ينجح. ده الكاتب عنده اسلوب في الكتابه رائع واحساسه هايل. مش عارف، بس اصل انا ماليش في موضوع الاحساس ده بصراحه يعني. طب هو الاستاذ علاء قراه؟ لا ما اعتقدش، اصل بابا مش متعود يعني يقرا الحاجات اللي بننشرها. في لجنه هي المتخصصه دايما. طب انا ممكن اكلمه عشان اقول له على الكتاب ده؟ طبعا. خلاص، انت على ما تجيب الفطار انا هروح اكلمه على الكتاب. عن اذنك. ادخل. اهلا اهلا يا حبيبتي. على فكره انا زعلان منك جدا. ليه بس؟ هو انا عملت حاجه؟ المفروض اول ما توصلي تيجي هنا وتصبحي عليا. طب انا غلطانه؟ لا، ما دام اعترفتي بغلطك تبقي بنت كويسه. اقول لك على سر. قول. مفيش ست في الدنيا بتعترف بغلطها. اللي بتعمل كده بتبقى عمله نادره. يعني انا مفيش زي؟ واضح انك انت خلاص اخر السلاله. شفتي بقى الدنيا بسيطه وسهله ازاي؟ والله مش عارفه اقول لك ايه. بصراحه كده انا كل ما بخش الدار بحس اني بنسى همومي كلها. هم ايه بس بتتكلمي عنه؟ الواحده فيكم ما تمتش 20 سنه وتقول لي هم. 20 سنه ايه؟ ده انا كبيره خالص والله. كبيره ايه؟ انت بكتيرك فكه الضفاير امبارح بالليل. طب اقول لك ايه، انا جايه لك عشان اطلب منك تقرا الكتاب ده حلو قوي. انت قريتيه؟ كله، وبعيد قرايه فصول كده معينه عجبتني. هو كان مرفوض ولا ايه؟ وعايزاك تقرا. اوكي. طب ايه اللي عجبك فيه؟ هي حاجه خاصه بالبنات شويه، تتكلم عن مشاعر البنات واحاسيسها. طب كويس، ده مهم جدا. الكاتب عبر كويس جدا عن احاسيس البنات بطريقه حلوه جدا، اللي هتقراه هتتعلق بيه. يعني حتى من الناحيه التجاريه ده مفيد جدا. طيب وادبيا؟ 80%. يبقى كويس. طيب انا هقراه واتصل بيك اقول لك رايي. ماشي. يلا عن اذنك. اتفضلي. هي والدته فين؟ كانت بايته معاه طول الليل. قلت لها تروح ترتاح شويه وتعمل اكل وتيجي. خليل، على فكرة بقى أنا عند وعدي.
مش انت راقد في السرير كده ومش قادر تتحرك وعامل نفسك عيان؟ بس انا هطلع اجدع منك، والشركه اللي قلت لك عليها هدخلك فيها شريك. هدخلك فيها شريك. تعالي بقى عايزاكي. بقول لك ايه، احنا لازم نتحرك عشان الواد ده ما يروحش في رجليه. انت عارفه البلد دي اللي معهوش فلوس ممكن يموت. انا لازم اروح التأمين واعمل فضايح. طب هو عنده تأمين صحي؟ لا. طب هتعملي ايه؟ بقول لك اعمل فضايح. الحكومه ما بتحبش الفضايح، واللي صوته عالي ممكن ياخد اللي هو عاوزه. ما دام ما عندوش تأمين صحي ايه لازمته الفضايح بس؟ هو اي حاجه وخلاص، ان شاء الله حتى مبلغ صغير يساعدنا، اي حاجه. بس منى ازيك؟ دكتور مجدي، كويس قوي ان حضرتك هنا. عامل ايه؟ الحمد لله تمام. عن اذنكم بقى انا هروح اطمن عليه. طب اتفضلي. هو عامل ايه النهارده؟ النهارده احسن كتير الحمد لله. ولو اني يعني مش حابه المستشفى دي، عشان بيقولوا لو ما دفعناش الفلوس ممكن يخرجوه، ولو خرج هيموت. يرضيك يموت؟ لا ما يرضينيش انه يموت، وعشان ما يموتش انا دفعت الاسبوع ده كله لحد انت يعني ما تتصرفي في الباقي. بجد؟ بجد احنا مش وحشين قوي كده. انا مش عارفه اشكرك ازاي. ودينك ده انا هرده، هيفضل دين في رقبتي والله. لا لا ما تشيليش بالك بالحاجات الصغيره ديت، بعدين نبقى نتكلم فيها. هي نجلاء فين؟ ما جاتش يعني؟ لا، ونجلاء هتيجي ليه؟ هي ملهاش اي علاقه بخليل. طيب يبقى سلمي لي عليها. من عينيا الاتنين. يا متر فرحني. ايه؟ ايه الكلام العبيط اللي انت بتقوله ده؟ يعني ايه؟ قانون ايه وزفت ايه؟ ايوه قانون ايه اللي يقول ما اشوفش ابني الا ساعتين كل اسبوع وامه هي اللي تجيبه واشوفه؟ لا لا انا ما ينفعنيش الكلام ده. اتصرف. لو سمحتي. هو الدكتور مجدي متجوز؟ لا مطلق. ايوه يا نجلاء، بقول لك ايه، البسي بسرعه وقابليني قدام التامين الصحي. يلا. قطعة أمريكا يكش يجي لها مصيبة تشيلها، يجي لها زلزال ولا بركان. شرق أوسط جديد إيه ده اللي بتتكلم فيه؟ ده مين اللي جاي السعادي؟ طيب جاي. بسم الله الرحمن الرحيم. عايزه ايه؟ في ايه؟ هي وليه مش هتقولي لي اتفضلي؟ والنبي بمسح النهارده يوم المسح الشقه تبقى غرقانه ميه. يا اختي اوعي كده وخليني ادخل. بسم الله الرحمن الرحيم. ما الشقه زي الفل اهي. ايه مش عايزاني ادخل؟ شفتي يا اختي؟ عشان انتي مبروكه الارض نشفت. اتفضلي. يزيد فضلك. والنبي كنت ناوي اعمل لك شاي بس الانبوبه فضيت ولسه ما ركبوش الغاز. ما الحكومه يومها بسنه. ولا اقول لك انبوبه احسن بدل الفواتير ولا ايه؟ انا عايزه احمد يعدي عليا. يوه ما تقولي لابنك، ما هو للنهار معاه. انا مش عايزه ابني يعرف ان انا عايزه احمد في حاجه. ليه يا اختي سر؟ لا لو سر تقولي لي عليه على طول. ما اقدرش اقعد كده، ده انا الفار يلعب في عبه ويتنه يلعب كده ما يسكتش لحد ما اعرف ايه السر. انطقي يا اختي. لا فار ولا قط، اهدي على نفسك شويه. انا عايزه اسال احمد على حاجات كده بخصوص متولي، ومش عايزه ابني يعرف ان انا بتقص من وراه. طيب يا اختي الاخبار بقت تجيب لي الضغط. انت عارفه ان البورصه خسرت 1.100؟ الواحد بقى يشيل فلوسه في جيبه
بدل ما تضيع. ولا التانيين اللي إلهي ما يوعوا ولا يقوموا دول هيفنجروا سينا. قال إيه؟ هنفجر البلد عشان خاطر البلد. ليه؟ فاكرنا دقينا عصافير ولا إيه؟ فوتك بعافيه. اقعدي أعمل لك قهوة. من شويه كانت الانبوبه فاضيه. بالشوق. هتكون عايزة من ابني ايه الولية دي؟ لا تكون حاطة عينها عليه. حسب النسوان لما بتكبر بتتخبل. ايه يعني؟ وانا اعمل حاجه غلط ولا اعمل حاجه غلط؟ بعدين بصراحه بقى انا لازم اخد خطوه. اهلا. ازيك يا عم جمال؟ اتفضل. عمي وزفتي ايه بس؟ انت بتقول حاجه؟ لا خالص. اتفضل. والله انت نورتني النهارده. ربنا يخليكي. اتفضل. شكرا. خير ان شاء الله. كاميليا، انا كنت عاوز اكلمك بحاجه يعني. اتفضل يا عم جمال. طب هو في حد هنا الاول؟ لا. ليه؟ كاميليا. نعم. انا معجب بيكي وكنت عايز يعني كده يعني. ايه؟ مش فاهمه. ما تصعبيش عليا الحكايه. انا عايز اتجوزك. طيب تمام، انا مستنيك في المكتب ما تتاخرش. باي باي. حكمت المحكمة على المتهم عبد الله خالد متولي بالسجن 20 سنة مع الشغل والنفاذ. أنا عايز أقابل مدام زينب من فضلك. على فكرة أستاذ سمير كان لسه هنا من شوية، أنا قلت أكيد إن أنت جاي تشوف. لا، المرة دي جاي أقابل زينب هاني. طب تمام حاضر، اتفضل وأنا هبلغها دلوقتي. شكر. أوكي. على كل حال انا في المكتب، خلصي اللي في ايدك وتعالي لي على طول، عايزه اتكلم معاكي في كذا موضوع. جرى ايه يا ايتن؟ ما تسيبي ميرا وطلعيها من دماغك شويه. عاجبني اللي بيحصل. عايزه حاجه؟ سلام. شكرا. صباح الخير. صباح الخير. عبد الله، معقول؟ مش مصدقة ولا إيه؟ وحشاني جدا يا زينب. اهلا. أهلا. دي مقابلة تقابليني بيها بعد السنين دي كلها ولا إيه؟ لا طبعا. ازيك؟ انت عامل ايه؟ اخبارك؟ تشرب ايه؟ طب اتفضل اتفضل استريح اتفضل. أنت قلقانة مني ولا إيه يا زينب؟ ابدا ابدا، هقلق من ايه؟ بالعكس يا عبد الله، ده انا مبسوطه قوي اني شفتك النهارده. مبسوطة. حلوة الشركة، حلوة قوي. راس مالها قد ايه دي؟ مليون ولا 2 ولا 3؟ دي الفلوس اللي بلاش نفحر في الماضي يا زينب. هو انت خرجت امتى؟ يهمك؟ اصل انت مش فاهم اللي حصل، انا هحكي لك. لا تحكي ولا تعيدي ولا تزيدي ولا تشهدي شهادة زور زي ما انت متعودة يا زينب. شهادة زور ايه بس يا عبد الله؟ انت مش فاهم حاجة. اصل سمير انا صدقته، هو ضحك عليا واجبرني وبقى يهددني علشان خلاص.
عشان ولا الكلام الفارغ اللي انت بتقوليه ده. زينب انا تعبت، تعذبت، اتهنت في السجن رغم عمري 20 سنة. 20 سنة. أنا خارج من السجن وما بفكرش أبدا إن أنا هوب تاني ناحية السجن. أي حد يا زينب بيتسجن ويتهان ويتعذب وعمره يروح ما بيفكرش في لحظة إنه يرجع تاني. أنا يا بنت الناس راجع عشان آخد حقي، أو تعوضيني أنت والبي بتاعك. ابن حلال مصفي، تصدق كنت لسه هكلمك في التليفون دلوقتي اقول لك عندنا مفاجأة تجنن. ايه ده؟ ازيك يا عبد الله؟ انا كنت لسه هقول لك ان انا قابلت عبد الله. والله ومالك عليا حلفان. انا كنت هعمل لك مفاجأة واتصل بيك عشان اعرفك بس ان انا مش سايبك وبسأل عليك. بس اعمل ايه بقى؟ حرارة اللقاء بيني وبينك نسيتني اخد عنوانك عشان اطمن عليك. طول عمرك صاحب واجب. واجب ايه؟ على فكرة انا بفكر كمان ان عبد الله اخويا وحبيبي يشتغل معانا. معاك ولا عندك؟ ايه ده؟ هي تفرق يا راجل؟ ما تفرقش ولا حاجة، بس أهم حاجة عندي إن أنا أمسك شغلانة في إيدي. عيب يا عبد الله، عيب. ما تقولش الكلام الفارغ ده. ده انت راجل على دماغنا من فوق. طول عمرك حبيبي. بقول لك ايه؟ ايه؟ ما تيجي النهارده ناخده نعزمه على الغدا عندنا، على الاقل يعرف البيت ويجي يزورنا. طبعا، امال ايه؟ لا مش طبعا. مش هو ده اللي أنا جاي علشانه. امال؟ أؤمر. نقعد مع بعض احنا التلاتة، كل واحد ياخد حقه تالت ومتلت. لو كان بابا عايش ما كانش قدر يطلب طلب زي ده، أو يمكن لو ما كنتش أرملة ما كانش قدر يطلب طلب زي ده. طبعا أكيد فكر إنك خلاص محدش هيفكر فيكي. أرملة يعني تلبس الأسود وتقعد طول العمر حزينة على اللي فات، وملهاش الحق إنها تفكر تعيش مرة تانية. جمال اللي قد أبويا بيطلب يتجوزني، انتي عارفة هو فكر في ده ليه؟ لأنه بكده بيقدم لك خدمة، وإنك مش هتقدري تقولي لأ. عارفة ليه؟ عشان خلاص محدش هيبص لك تاني، ولا حد هيفكر يقرب منك، وهو متأكد إن الفرصة مش لازم أرفضها مهما كان. محدش هيبص لك تاني ولا حد هيفكر يقرب منك، وهو متأكد إنه فرصة ومش لازم أرفضها مهما كان. ايه رأيك؟ تيجي نروح الشركة؟ هنعمل ايه في الشركة؟ نعمل ايه؟ تعرفيها، تشوفي نظام الشغل هناك ايه. على فكرة بقى انت ممكن تشتغلي معانا كويس جدا، والشغل ده هينسيكي حاجات كتير. والله ايه ده ايه ده ايه ده؟ ايه الجمال ده؟ معقول؟ انت بقيت بتعين الناس بالسهولة دي؟ انا اصلا مش هروح يا عايده. ما تروحيش ليه يا حبيبتي؟ بالعكس بقى، الشغل ده ممتع جدا وانت لازم تجربيه فعلا. صحيح نسيت اقول لك حاجة مهمة قوي. انا قابلت البنت اللي هي بنت سمية اللي بابا كان متجوزها دي. بنت مين؟ واحدة فيهم اسمها ايه؟ مروة. قولي لها عيب قوي اللي هي بتعمله ده على فكرة. وإن ما كانش عشان سمعتها يعني يبقى عشان سمعة بابا الله يرحمه. يعني تستنى شوية، تستنى على الأقل دمه يبرد يعني، مش كده. انتي حتى مفهمانا ان هما مموتين نفسهم من الزعل عشان، بس مش باين خالص على فكرة. نبهيها بقى انها مش قد اللي كانت قاعدة معاه ده خالص. ده يهرسها في لحظة، يسفلتها كده. على فكرة دي نصيحة مني مش أكتر يعني. أنا شايفة إن إحنا إخوات. صحيح إحنا يعني مش شقق بس إخوات في الآخر. أنا ما أقدرش أعز عن أختي نصيحة زي دي. عايزاكي تقولي لها الصرمحة آخرتها وحشة. قولها بس أيتم بتقولك كده، أوكي؟ يلا باي.
هي بتقول ايه بالظبط؟ ولا حاجه. العمر انتهى، واللي جاي مش اكتر من اللي راح. والصحاب ما عندهمش استعداد يتعرفوا على اي حد ليه سوابق او مجرم او خريج سجون. يعني مفيش حد قدامي غيركم دلوقتي. طلباتك ايه يا عبد الله؟ الشغل يا سمير، اشتغل اي شغلانه. بالمناسبه انا ما قلتش لاي حد تحت ان انا اعرفكم او في علاقه قديمه ما بيني وما بينكم. طب ما جتلناش بس من الاول ليه؟ خفت لا تطردوني يا زينب. ايه يا عبد الله؟ ايه يا اخي حرام عليك يا اخي، ما تضغطش علينا اكتر من كده. انت ما تتصورش نفسيتي تعبت قد ايه انا وزينب بعد ما دخلت السجن. ده احنا حتى دخلنا مستشفى امراض نفسيه عشان نتعالج يا اخي. انت ما تتخيلش احساسنا بالذنب كان شكله ايه، بس الحمد لله ربنا بعتك هنا عشان نقدر نكفر عن اللي حصل. لا تكفروا ولا تلطموا ولا تعيطوا. انا كل اللي محتاجه شغل يا زينب. شوف يا عبد الله، هو هنا يا ريت هنا يا سمير. معلش يا عبد الله، هنا صعب، بس في فكره تانية. ايتن هتتجوز واحد غني وعنده شركه بتمارس نفس النشاط. ايه رايك تشتغل عنده؟ طب وايتن جوزها هيوافق انه يشغلني؟ ايتن بنتنا وتسمع كلامنا، تعمل اللي احنا عاوزينه. بس بقول لك ايه يا عبد الله، انا عايزاك تقوم تروح دلوقتي عشان جوزها لو جه وشافك بالمنظر ده يعني هيقول ايه يعني. يلا يلا بقى. طب انا هقوم دلوقتي، ويا ريت تفكروا في اللي احنا اتكلمنا فيه ده كويس قوي. مع السلامه يا عبد الله. مع السلامه. السلامه. مع السلامه. ما قلتليش يعني انه جالك؟ ما خطرش في بالي. يعني ايه ما خطرش في بالك؟ هو ده موضوع يتنسي؟ معلش اتشغلت. اتشغلت؟ في حاجه كده انا مش مطمنه لها، مش مرتاحه. وانا كمان، انا فعلا اتشغلت، بس مجرد انه يجي هنا تاني حاجه تقلق. انا كمان مش مطمنه. طب واحنا دلوقتي بقى هنعمل ايه؟ لازم نخلص منه. اقتله؟ تاني يا سمير؟ عايز تقتل تاني يا سمير؟ حبيبي انا ما قصدتش، انا ما اقدرش استغنى عنك. طب بقول لك ايه، طب ما تيجي نسمع اللي بيقوله ونشغله هنا، يمكن يكون عايز ياكل لقمه عيش ويعيش في هدوء. وبيني وبينك كده هو ما عندوش وقت يضيعه في السجن تاني. فكر فيها. انا ماشي. على فين؟ مخنوق وعاوز اقعد لوحدي شويه. عن اذنك. اتفضل. مليون جنيه يا باشا. القرض المظبوط واللي يخلي البنك يتاكد ان انت كيان اقتصادي غير عادي مش اقل من 20 مليون. وبعدين عايز اقول لك على حاجه، حجم الاستثمارات كبير ويغطي. انا هفهمكم اللعبه. شوفوا يا جماعه، الموظف في مصر شخص احساسه دايما ان هو مقهور ومظلوم، والاحساس ده هايل، احنا ممكن نلعب عليه كويس جدا. واحده واحده عليا يا ابو كرمه عشان افهم. اوكي. المنظومه عندنا بتقول ان الموظف دايما عينه مش شبعانه، غلبان وبيحارب على كل حاجه، حتى المواصلات اللي بيروح بيها شغله تاني يوم بيبقى نايم يا عيني يفكر فيها. للاسف الكلام اللي بيقوله ده حقيقه. بالظبط يا باشا. وبعدين لما بيشوف اي حد صاحب سلطه او راس مال او كيان اقتصادي بيبقى حاسس ان الدنيا هتضحك له وانه هينوبه من الحب جانب. واحنا بقى مهمتنا ان احنا نحسس الموظف ده ان الدنيا هتاخده بالاحضان، مش كده؟ برافو، هو ده يا باشا. تمام. لا بس انا عايز اقول حاجه مهمه قوي يا جماعه. موظفين البنوك بيقبضوا 24 شهر في السنه، بيقبضوا كتير قوي، يعني مش موظف عادي. ما انطبقش عليه الكلام اللي بيقوله ابو كرمه، ولا انت ايه رايك؟ غلطان يا باشا، الموظفين في كل مكان نفسيه واحده، كوبي بيست، صدقني. هات من الاخر يا ابو كرمه، عشان زمان متولي جايب مندوب البنك ودخل علينا. اسبله يا باشا. اسبله ازاي واحنا محتاجينه؟ بقول لك اسبله، احنا مش محتاجين قرض البنك، بالعكس البنك هو اللي محتاج انه يتعامل معانا. وبعدين؟ احنا هناخد القرض بالدولار وبعدين نحوله لحسابك. انا مش فاهم اي حاجه. الدولار في الطالع يا باشا. طب ما احنا اللي هناخده بالدولار هندفعه برضه بالدولار يا ابو كرمه. مش شرط يا عم. ايه اللي مش شرط بقى؟ انت مريب يا ابو كرمه، احنا مش فاهمين منك اي حاجه على فكره. انا مريب؟ ماشي، طب سيبوا الموضوع ده عليا انا، بس على شرط
تعمل كل اللي انا اقول لك عليه. ماشي اوكي. اهلا اهلا، منور الدنيا كلها. اتفضل اتفضل. قول لي. مندوب البنك يا فندم. اتفضل. احمد بيه النهارده ميعاد حضرتك في سفاره كندا. سفاره كندا النهارده الميعاد. طب ايه؟ تحب حضرتك اجله لك ولا هو لا، حضرتك ما يسمحش يعني؟ مش هينفع يا عادل تاجله. تحب يا فندم اجل حضرتك وقت تاني؟ لا خالص خالص خالص. بالعكس، ده احنا عندنا وقت كافي قوي نقعد مع بعض. اتفضل اتفضل. احمد بيه، انا عملت ملف كامل بكل تعاملات الشركه الماليه والمشروعات المستقبليه. كويس. اتفضل يا فندم. كويس قوي الكلام ده. لا يا فريال، ده عريان قوي. عريان؟ نص كم يا خالتي تقولي عليه عريان؟ وبعدين انت هتقعدي بيه في البيت، يعني مش هتخرجي بيه بره. لا برضه انا كبرت، وبعدين هلبسه لمين؟ والله انت لو لبستيه هتبقي زي القمر. انت عارفه اللي يشوفك يقول عليكي بنت امبارح. يا بنت بطلي باكش. انا؟ لا والله العظيم ابدا. انت عارفه، انا قبل ما اسيب التعليم اما كنت بروح اعدادي كانوا يقولوا مين العسل، الاموره الصغننه دي. فاكريني في ابتدائي طول عمري ابان اصغر من سني. شفتي؟ اديني ما قلتش حاجه من عندي. ياما جالي خطاب اشكال والوان، يرشوا حظي الزفت توقعني في ابو احمد، ما كنتش عارفه. طب وفيها ايه؟ ممكن ترجعي لي لازم اتجوز؟ وماله؟ لا ازاي صحيح؟ انا حلوه واي حد يتمناني وزي القمر، بس اقول ايه لابني؟ تقولي له ان من حقك تتجوزي. بت، انت حد كلمك عليا؟ كتير والله، بس انت بقى تقولي مين يا بت؟ لا يا خالتي ما تضغطيش عليا، احسن ده قايل لي ده سر بيني وبينه. عرفته. مين؟ اللي ساكن على السطح جديد اسمه عبد الله. هو ده، بس ما تقوليش بقى ان انا اللي قلت لك. يا اختي انا واخده بالي، طالع نازل يبص لي بصات كده زي اللي كان بيبصها لي المرحوم. انا عارفه كل حاجه. شوف الراجل قال ويقول لي بتكسف ابص في عينيكي. ده انا واخده بالي قوي، بس عامله نفسي من بنها. حلو والله، كويس. وده بيشتغل ايه يا بت؟ مش عارفه، بس عادي اجيب لك قرار. ماشي. ده قمر وشكله ابن ناس طيبين، وشكله ما يعديش ل40. انت عارفه انا اول ما قلت له ان انت ام احمد والله ما صدق. ما انا مخلفه احمد وانا عندي 12 سنه. لا والله. هو انت واخداني على فين؟ عايزه اعرف اطلع له ازاي علاج على نفقه الدوله. طب ما كنا نسال الدكتور مجدي. لا يا ستي، انا ما بسالش حد، انا بسال نفسي وخلاص. ليه يا بنتي؟ ما هو ممكن يفيدنا، يعني احنا هنخسر ايه؟ يا ستي الراجل ده كان متجوز ومطلق وعنده عيل كمان. وانا مالي يعني؟ وانا بقول لك تعالي نتكلم معاه ولا نقعد معاه؟ انا بقول لك تعالي نساله، انت حره. ما تزعليش مني يا نجلاء، وانت عارفاني ان انا مدب وصريحه كده، بس اللي عايز ينجح بيعمل كده، ما بيضحكش على نفسه. والصراحه بقى انا حاسه ان هو بيقرب منك وانت مبسوطه بكده. وانت عبيطه؟ لا مش عبيطه، واللي عرفته كان لازم تعرفيه، وانت حره بقى. يلا بينا. بعد اذنك لو سمحت، كنا عايزين نستفسر عن حاجه. هي مش بتسالك؟ المفروض تقوم تقف وترد عليها. انت مش موظف هنا ولا ايه؟ انت اتجننت ولا ايه؟ انا مجنونه بقى، ايه رايك؟ طب تعالي بس نسال حد تاني. لا هو اللي هيجاوب، وهيوديني كمان مطرح ما انا عايزه. ايه البلاوي دي على الصبح؟ طب ايه رايك بقى ان انا هوديك في 60 داهيه؟ في ايه بس يا منى؟ في ايه؟ في ايه؟ اني عايشه في البلد دي، والوزاره دي معموله عشان تخدمنا، والموظف اللي مش محترم ده لما حد يساله يجاوب على طول. انت لازم تعيشي، اوعي تستني لغايه ما العمر يعدي منك تخسري كتير. الدنيا مروه ما بتعترفش غير بالقوي، والقوي هو اللي معاه الفلوس.
وديكي شفت اختك عملت فيك ايه؟ انا مش قادر اصدق انت ازاي قدرتي تمسكي روحك. بس انا ممكن اخليكي احسن منها مليون مره. عارفه لو سمعت كلامي انا اعمل منك نجمه. خلاص، وانا من ايدك دي لايدك دي. انا نفسي افهم اعمل فيك ايه. انت كان نفسك تطلع جاسوس وانت صغير وما عرفتش. بقول لك ايه يا الوليد؟ ايه مالك؟ بس تعالى بس، عايزك في حاجه مهمه قوي والله. هو احنا ليه ما نعملش زي مدحت باشا؟ إيه مش فاهم نعمل ايه يعني يبقى لنا شركتنا الخاصه بقى ونكبر بقى وكده. انت اتجننت؟ لا يمكن. انت عايزنا نخون؟ ايه في ايه؟ بالراحه يا عم اهدى بس. انت عايزنا نخون صاحب المكان اللي بناكل من وراه عيش؟ يا سلام، وهو الخنصره اللي احنا بنخسرها من كل عمليه والتانيه دي مش خيانه ولا ايه؟ لا دي عموله. عموله تحت انهي بند بقى ان شاء الله؟ تحت بند بذل الجهد والاجتهاد. وبقول لك ايه، هو احنا قد السوق؟ والنبي طلع الصراصير اللي في دماغك دي، مش ناقصك. استاذ لؤي، استاذ لؤي، استاذ مدحت عنده اجتماع مهم جدا جوه. مع مروه؟ هو قال لي كده وانا بنفذ اوامر حضرته. طب ما انا كمان عايزك في حاجه مهمه وجدا كمان. وانا تحت امرك يا فندم طالما الموضوع يخص الشغل. إيه هو الاجتماع اللي جوه ده هيطول يا طويل يا فارع انت؟ والله من النهارده مروه هتبقى مسؤوله عننا شخصيا. هي سكرتيرتي الخاصه. كمان هتبقى موديل مهم جدا. لولو تحت امرك يا فندم. اعمل اللازم. عيني. اتفضلي معايا يا انسه مروه. طب ما نستنى لحد ما ايه؟ ما يفوق ليكون في علمك اهم قرارات بناخدها في الشركه دي ومخلينا نمره واحد ما بتتاخدش غير وهو في الحاله دي. ما تشغليش بالك انت، تعالي بس. اوكي. ما كفايه عياط بقى. الامور ما تتاخدش بالشكل ده. افتكرت بابا يا نجلاء، افتكرته. بابا كان تعبان قوي وبيجي على نفسه. محدش فينا كان عارف حاجة. عاش أكتر من 25 سنة بيشتغل موظف عشان في الآخر يطلع ملوش معاش. لما تعب ملقاش حد يعالجه. أقول لكم حاجة تضحك؟ إيه؟ عم جمال جه النهارده يخطب. ما كفايه عياط بقى. الامور ما تتاخدش بالشكل ده. افتكرت بابا يا نجلاء، افتكرته. بابا كان تعبان قوي وبيجي على نفسه. محدش فينا كان عارف حاجة. عاش أكتر من 25 سنة بيشتغل موظف عشان في الآخر يطلع ملوش معاش. لما تعب ملقاش حد يعالجه. أقول لكم حاجة تضحك؟ إيه؟ عم جمال جه النهارده يخطب. لمين؟ إيه اللي لمين؟ لنفسه. جه هنا وكان لابس الحتة اللي على الحب ومسرح شعره وعينيه بتبصلي كده نظرات غريبة. عامل فيها بقى واد ابن 30. قال لي إنه بيحبني وعايز يتجوزني. جات لك جرأة إن هو يقولها؟ لا يا كاميليا، اوعى تقولي للراجل إنك موافقة، ده ممكن يروح فيها. أنا قلت أتجوزه يوم ويموت بعد كده. يعني يبقى نبني ثواب إنه دخل الدنيا قبل ما يودع. انتي وهو؟ وده هيتعمل له ايه؟ فرح وزفة وكوشة وكده؟ يلبس بدله كده ويقعد جنبك في الكوشه فعلا بعد العمر ده كله. وأنا أقعد جنبه في الكوشة والبس فستان أبيض منفوش. اختك راحت خالص. يا رب ما حد فيكم يحس باللي أنا حاساه. كاميليا، أنا هموت من الجوع.
عامله لكم رز ابيض بالزيت بيلمع مفلفل قرداحي، حاجه اخر روقان. كده مفيش لحمه؟ لا يا حبيبتي، الفتره الجايه دي انا مش عايزه حد يفكر في موضوع اللحمه ده خالص. عيب عليكي، عيب عليكي، انت فاكرانا فقرا ولا ايه؟ طب انا بقى وغلاوتك عندي لا اعزمك على شويه كباب وكفته، انما ايه؟ انت يا بنت انت غنيه واحنا ما نعرفش. يا شغلانه الشحاتين بتاعتك دي شكلها بتجيب فلوس ايه؟ امشي، شحاتين في عينك، انا بلف على كعوب رجليا عشان اعمل قرش. طب يا اختي ما ينوبك ثواب في اختك وتاخديني معاكي الشارع ده. يا ريت يا كاميليا، بس ما ينفعش. ليه يا ام؟ يا حبيبتي انت حلوه زياده على اللزوم، اداري ايه ولا ايه؟ انا انت فيكي انوثه متفجره. يا اختي متفجره مين؟ خديني معاكي انزل الشارع اشوف الناس، يمكن اشوف واحد بيبص لي كده ولا كده نظره ذات مغزى، بدل ما اتفجر هنا في البيت لوحدي من غير ما حد يحس بيا. مبروك علينا القرض يا رجاله. الله يبارك فيك يا باشا. تولي تعال نقول كلم المعلم قول له ان احنا جاهزين. ها اظن كده بقى احنا ممكن نقفل الشركه ونوقف نشاطها. ليه؟ ليه يا ابو كرم؟ نقفل الشركه ليه؟ ايه يا عم اللي انت بتقوله ده؟ احنا لحقنا نقفل ايه يا عم؟ انا عندي حل. ايه هو؟ ايه رايكم نغير نشاط الشركه بس؟ تقصد ايه يعني؟ هقول لك اقصد ايه، بس ما تزعلوش مني يا جماعه، احنا اخوات يعني. نتغدى بس انا وانت، وبعد كده مش عامل حسابك والله معلش. نتغدى انا وانت بس واحكي لك على اللي في دماغي. والله عارف ان انت اللي هتشعشع وتجيب الكبيره يا عدوله. اقول لك حته اكله بقى. ابو جمال، عبد الله ازيك؟ اخبارك ايه؟ تمام زي الفل. عين عليك بارده، ايه الجمال ده؟ شكلك مبسوط قوي قوي. ايه خير؟ اسكت، مش انا طلبت ايد كاميليا؟ الله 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 الله، والله العظيم. ايه وعملت ايه بس؟ ده انا ساعه ما قلت لها كشفت وحطت وشها في الارض ووشها جاب كل الالوان. بس انا متاكد انها هتوافق. ان شاء الله ان شاء الله، ربنا يفرح قلبك. ربنا يكرمك. ربنا يفرح قلبك ان شاء يا الله. حاج جمال، ايه يا حاج جمال دي وانا عندي 100 سنه؟ حاج جمال. نعم يا خالد. حاج جمال والنبي عايزاك شويه. حاضر. سي عبد الله، وانت طيبه. اتفضلي. مالك؟ محسساني انك اول مره تيجي. لا هي لمار ما كانش ينفع اجي لما اخلص شغلي الاول. وانا صاحب الشغل وبقول لك نورتي. وانا هطلع اغير هدومي لحد الغدا ما يجي. تعرفي ان كان عندك حق في ايه؟ الكتاب. انا وافقت على نشره. الفن ده تذوق. واضح ان كل اللي عندي يعتبروا نفسهم موظفين. يا نهار ابيض، بس انا والله اسفه مش عارفه. مالك؟ لا ابدا، بس انا لما بسمع المزيكا بحس ان انا مش موجوده. بحس كأن في حاجه جوايا بتتلاشى وبتخرج من جسمي. تعرفي انا كمان بحس بكده. الله الله الله. سلام.
عبد الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ست جمالات، يا اخويا في ايه؟ ايه المقابله الوحشه دي؟ لا مؤاخذه، بس اصل انا يعني مش متعود ان حد يجي يزورني هنا غير الحاج جمال. اصل انا بصراحه كده قعدت مع نفسي ولقيتني قابلتك وحش قوي، فقلت اجي اعتذر لك. ده فضلة خيرك، حاجه كده ترم بيها عظمك. اصل الناس بقت وحشه قوي يا اخويا، كل واحد يجي يأجر الاوضه، يا يمشي بمصيبه يا يجيب لي مصيبه. لكن انت حاجه تانية خالص. طب الحمد لله، الحمد لله يا رب نكون عند حسن ظنك وتكوني راضيه عننا. طبعا يا اخويا لازم ابقى راضيه عنك، بس انا سمعت ان انت لقيت شغلانه كده. في الحقيقه الحمد لله الحمد لله الحمد لله. طب بقول لك ايه، لو الشغلانه مش عاجباك لا انا شغلتي زي الفل زي الفل الحمد لله. تعالى بس اشتغل عندي. لا ربنا يخليك ويكتر خيرك، زي الفل. اصل انت يا اخويا مش عارف، الوحده وحشه قوي، اسالني انا عليها. اوعى تعمل زيه وتبقى وحيد. استنى بس وانا كل ما اقرب منك تمشي وتسيبني، اخص عليك. ربنا يكرمك يا رب. ما تقوليش الكلام ده، سن ايه والكلام ايه، انت لسه صغيره. ما انا بقول كده برضو. بصلي بقى. ما أصل انا ست جمالات اصله لا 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 لا. ايه ده اللي انا شايفاه ده؟ في ايه؟ في لا سطوح بيتي لازم يبقى زي الجامع. اللي جايب البت دي عندك ما تعرفش ان الشيطان شاطر؟ شاطر ايه ده؟ لو شافها يتشل. سيبك منها، هي تشوفني كده تموت تولع عشان احلى منها واصغر منها. والله اسم الله يلي بتتنعي باليومين في الجاز عشان تجدي القاشة. اهري يا مهري كمان والنبي. يا ولية عيب عليكي، ده انت من ايام الملك والجنيه جبس. سيبك منها، يلا تعالى كل. ويا ترى الشيء اللي انت جايباه ده مسكراه ولا جايباه اعسلهولك؟ عاجبك كده يا سي عبد الله؟ تاكلوا على الاخر تاكلوا. يا عم راح فين يا عم؟ راح فين يا عم؟ وسع يا ابو وسع. اسف. بتروح لهم المره الجايه تاني. والله العظيم ما هنسيبه. هاي شوفوا منين يا ميتو، يا احلى ميتو في الدنيا. صاحبك اتباع. يلا يا عم يلا يا عم، ربنا يرزقنا. انت رايح فين؟ انت رايح تخطب؟ اخطب إيه يا بنتي؟ الموضوع اكبر من كده بكتير قوي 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 قوي. امال ايه؟ ده لبس الشغل الجديد. شغل جديد؟ وده جالك امتى ده؟ الشغل ده هيعجبك قوي يا كاميليا قوي. واضح، ما هو واضح ان هو شغل مهم. ايه بقى احكي لي. شوف يا ستي، واحد صاحبنا كان بيشتغل بره ورجع عمل فلوس كتير قوي وقال لي يلا بقى اما شغل احمد واصحابه معانا. لا انت بتتكلم بجد؟ والله. طب ده خبر حلو قوي. تعالى هنا عايزاك. اهدي كده ما تتعفرطيش، ها؟ اهدي. كنت فين انت والبي كده ولابسين على سنجة 10؟ بقول لك ايه، هسيبك من احمد ده بقى وتركزي معاه شويه، ها؟ انت اهبل ولا شكلك كده؟ ليه؟ ده راجل قلبه مولع ومليان، وانا واحد قلبي فاضي، ينفع نسيب بعض كده؟ ما يصحش. وما تنساش جيبك. ماله جيبه؟ يعني هو جيبه يعني ما شاء الله بيخر فلوس؟ ما عيب عليك اللي بتقوليه ده وعقلها في ريال. اخلصوا من الاخر، كنت بتعملوا ايه؟ هقول لك كنا بنعمل. احنا لا مؤاخذه كده كنا بنحب في بعض. كنا عاملين كونتاكت، ملمسين يعني. ايه رايك؟ ايه اللغه اللي انت بتتكلم بيها دي؟ بقول لك ايه يا فريال، انا هقول لك كلمه كده تحطيها حلقه في قلبك. اعقلي كده وفكري كويس عشان الراجل ده مش بتاعك.
وانا اللي بتاعك وانا اللي باقيلي. تمام؟ وبكره تعرفي. السلام عليكم. لا بس انا قلت له انا ما بشتغلش عند حد يا حبيبي. ما هو ما يفضلش شغال هناك بيبعت بس في فلوس وانا هنا اللي طلعان عينيا. ليه يا احمد تقول له كده؟ ليه؟ حرام عليك، دي كانت فرصه كويسه. لازم اقول له كده وشرطت عليه ان انا اخش معاه شريك. اي نعم النسبه صغيره بس الصغير بكره يكبر. وبعدين عشان عرق كمان ما اروحش هدر ولا ايه؟ يا اخويا مش لما يوافق مش هيوافق. وافق وبصم بالعشره كمان. انت مستقليه بحبيبك ولا إيه يا بنت؟ الراجل وافق؟ طبعا. انت كان عندك حق لما قلت ان الواحد المفروض يستنى لغايه لما الفرصه الصح تجيله. يا كيمو انا طول عمري كلامي صح. عارفه. ها قولي لي بقى، كنت عايزاني في ايه؟ مفيش، حصلت حاجه كده غريبه ما كنتش عارفه اعمل ايه. ايه؟ امي ضايقتك تاني ولا ايه؟ سيده؟ لا ما بتضايقنيش، ما بزعلش منها. امال في ايه يا كيمو؟ قلقتيني. عم جمال. عم جمال مين؟ صاحب ابويا. ماله؟ جمال ماله؟ عايز يتجوزني. عم جمال عايز يتجوزك انت؟ والله العظيم. لا وهو الراجل ده اتجنن في دماغه ولا ايه؟ في حاجه اسمها كده ما يشوف سنه. لا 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 ما تقلقيش، انا هظبط لك الموضوع ده وهظبطه لك على الاخر، ما تقلقيش. انا على فكره لما كلمتك في الموضوع ده علشان انت راجل العيله والمفروض انك تعرف كل حاجه، ولا ايه؟ ايه اللي ولا ايه يا كاميليا؟ في ايه؟ طبعا انا راجل بيت بعد الله يرحمه خالي ما توفى. طيب تمام ما تقلقيش، انا هتصرف في الموضوع ده مظبوط. اسمعي بقى لما اقول لك، الراجل ده ما يدخلش البيت ده هنا تاني، فاهمه ولا لا؟ ولو شفتيه في الشارع تدي له ظهرك، تمشي من شارع تاني. احنا ما عندناش الكلام ده هنا في العيله. سلام. كان لازم تقولي له؟ طبعا راجل العيله ولازم يبقى عارف كل حاجه. وبعدين عم جمال كان لازم حد يوقفه عند حد ويقول له عيب. وانت بقى قلتي له عشان عايزه يوقف عم جمال عند حد ولا عشان عايز تعرفي منه حاجه؟ على فكره انت بتقولي كلام غريب قوي. كاميليا خدي بالك، احمد مش زي ما انت فاكره. وبعدين ايه حكايه ان هو بقى شريك في الشركه دي؟ تخش عليك انت لا صغيره ولا جاهله يا كاميليا. طب وايه المشكله في كده؟ ما تخليش قلبك هو اللي يحكم على الامور يا كاميليا. قلب ايه بس يا نجلاء؟ انت بقيتي تقولي كلام غريب قوي. ماشي. رايحه فين؟ عندي مقابله شغل. شغل؟ ما قلتليش يعني. الدكتور مجدي كلمني وقال لي ان هو لقى لي شغل عنده في المستشفى اللي هو بيشتغل فيها في الخدمه الاجتماعيه. خدمه اجتماعيه ايه؟ انت مالك انت ومال خدمه اجتماعيه؟ انت تجاره. طب وفيها ايه يعني؟ وفي حد يعني بيشتغل بالمؤهل بتاعه يا كاميليا؟ سلام. ما تتاخريش، ابقي طمنيني عليكي. ماشي. والله البت نجلاء دي ولا فهم حاجه. ده كان هيتجنن لما سمع اللي انا قلته. ويا كاميليا خبريني. ولا لا هو يا ابني بتاعتي. احمد عايزاك. سوك يا ابني على قهوه. يعني ما جيتش امبارح ولا قلت سلام؟ سلام. لا والنبي. عايزه ايه؟ ارغي، هاتي اللي عندك. عايزاك.
ماليش مزاج. نعم، ما سمعتش. يا بنت بقول لك ماليش مزاج عشان تعبان شويه، فهمي بقى. خد هنا. عايزه ايه؟ عايزه ايه يا فريال؟ انا عايزه اتكلم معاك. بالليل. بالليل. وهتبقى فين بقى بالليل ان شاء الله؟ موجود. مانيش خارج، كلميني انت بس ومالكيش دعوه. ماشي، لما نشوف يا احمد. سلام. عايزه ايه تاني؟ متولي كان بيقول لي انك هتعمل شغل على كبير. هو قال لك؟ ما هو انت ده انا كنت عامله لك مفاجاه. تسمعي خبر حلو قوي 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 قريب. ماشي يا احمد. تصدق يا جمال انا متضايق علشانك جدا، بس انت حر. ايه ده متضايق من إيه ان شاء الله؟ شكلك وعمال تصغر في نفسك وعمال تصبغ في شعرك وتلبس الوان مش بتاعتك. بيني وبينك شكلك بقى مسخره. صدق بقى ان انت راجل قليل ادب وانا غلطان اللي باجي لك. خلاص بقى يا عم ما تزعلش. انت مش قلت انها عندها استعداد وموافقه على اللي انت طلبته منها؟ ايوه. خلاص يبقى ربنا يهنيك. هو كده، هو ده الكلام اللي انا بحب اسمعه. عارف يا واد عبد الله، انا اكتشفت ان الحب ده حاجه جامده جدا. يا سلام، والحب ده انت اكتشفته فجأة كده؟ مش عارف يا اخي، تهيألي كده ان انا كنت بحبها من زمان وانا مش واخد بالي. الله يفرح قلبك. استنى بقى علشان ناكل لقمه مع بعض كده. عندي خير كتير كتير قوي. تعرف يا سيدي بقى الصينيه دي بتاعت الاكل مين اللي جابها؟ مين؟ جمالات. والشاي اللي وراك ده من سيده. جمالات جايبه الصينيه دي؟ لا فاهم. وسيده الريحه البخيله جايبه لك الشاي؟ والله. غريبه والله. سيبك بقى من الاكل والشاي والحاجات دي. قول لي، انت مبسوط بالشغل الجديد بتاعك؟ الحمد لله، نعمه. بس انا بفكر اسيب الحكومه يعني. بس بصراحه بقى يعني عايز ابتدي حياه جديده، اعيش بقى واكون نفسي. وبعدين مش معقول انا وكاميليا يعني هنعيش بالمرتب العبيط بتاع الحكومه ده. كاميليا، عارف يا عبد الله، انا نفسي كاميليا دي تحس انها اتجوزت راجل ماله هدومه صحيح، يعرف يسددها ويهنيها ويوريها العز اللي ما شافتوش في حياتها. طب يلا يا جمال عشان الكوارع لما بتبرد ما بتتاكلش. يلا حبيبي. لا معلش، كل انت، انا عامل رجيم، عايز انزل الكرش ده شويه. قول لي يا عبد الله، ما تشغل لنا حاجه هنسمعها؟ عندك عمرو دياب او حماقي؟ شوف لك. بقول لك يا جمال، لو انت سبت الشغل هتشتغل ايه؟ يعني صنعه كنت عارفها زمان، بتفهم في التجاره. لو انت عندك عقد عمل وسافرت بره تشتغل ايه؟ انت مؤهلك يا جمال. مؤهل ايه وصنعة ايه؟ الحاجات دي ما بتفرقش في الجواز. لا تفرق قوي، وانا بنبهك. يا سلام، بتنبهني؟ قول انك غيران مني. غيران منك؟ ايوه. لو كنت شفت السطح النهارده، ايش صواني اكل وشاي، انا كنت حاسس ان انا النهارده كريم عبد العزيز. كريم عبد العزيز بعد مصلحه. افرح يا لهوي يا خلو على الحمامات والعسل يا خرابي عليكي وعلى ايديك العسل. بطاطس يا سكر. شكلك مبسوط يا واد. يا اما والله مبسوط شويه. عقبال حمام العروسه يا ضنايا. يا رب يا اما. تعالى ولا هنا. تعالى. ايه يا اما في ايه؟ ما انت كنت لسه بتدعي واقف قدامك. تعالى. يا لهوي. تعالى. نعم. ولا اللي بينك بقى وبين الواد احمد، انا رحت لامه قلت اشمشم كده يمكن اعرف حاجه، لقيتها زي مش عارفه اي حاجه. انت بتتجسسي عليا يا عمه؟ انت يهمك في ايه الكلام ده؟ يهمني؟ يهمني ده يا واد، يهمني ان اطمن عليك واعرف انك مش هتسافر تاني. يا عم اهدي مش مسافر، وقعد لك قدام طبق البطاطس. مش مسافر. الحمد لله. تعالى هنا. قول اهو. ناوي على ايه؟ هقول لك بعدين يا اما كل حاجه. يا اما صريني دلوقتي. المحروسه في ريال كانت عايزه منك ايه يا واد؟ ياما كده كتير.
انت قاعده بتتجسسي عليها من ساعه ما انا جيت، وده ما ينفعش. البت دي تسيبك منها خالص، البت دي مش مظبوطه لا هي ولا امها. طب وانت عرفت منين ياما؟ انا يا حبيبي اعرف اكتر منك، الاشكال دي انا عارفاها اكتر منك. وبعدين يا واد انت ناسي ان هي حاطه عينها على احمد؟ لا استني بقى، طالما جبت سيره احمد والشغل ده، الكلام ده كان زمان ياما، ايام عسكر وحراميه بره في الحاره، ايام ما كانوا عيال. يا لهوي يا لهوي يا لهوي على وكستي في ابني. هو انت يا واد ممكن تفكر في واحده حاطه عينها على راجل غيرك؟ ياما ايه المشكله؟ طالما هي سليمه وده زمن وفات، ايه المانع؟ ما فاتش يا روح امك. نهار اسود. عظمه، بقول لك ايه، انا جعان وعايز اكل لقمتين عشان اخش انام وعندي شغل بالليل، ماشي؟ سلام بقى. اقعد هنا، بلا شغل بلا زفت، فهمني شغل ايه؟ شغل ياما، شغل وخلاص. شغل ايه اللي عندك بالليل؟ بصي نعم. يا خليل، عينيكي دي اللي بتخليني اقر على كل حاجه. انت بص ياما، هي شغلانه كده هتخلينا نطلع فوق شويه، هتخلينا نشرب حاجه ساقعه وناكل لب وزداني ونطلع من الدور التحتاني وندلدل رجلينا، وهيه بقى هيه. يا رب يا اخويا من بقك لباب السما. يا رب. انا عايز اكل حاجه غير البطاطس دي. عامله اكل ايه؟ عامله ملوخيه. يا لهوي، ملوخيه من ايد خلو؟ اه. انت عارفه بقى ان الملوخيه بتاعتك دي ياما ما بتتاكلش كده بالعيش، دي بتتحط في كوبايه كده وتتشرب زي الويسكي. يا وكاسه، انت يا واد كنت بتشرب منكر وانت بعيد عني؟ ياما منكر ايه، انا بشرب ويسكي. ويسكي بيوجعني. ايوه يا خلو، ايوه يا خلو، كاسين ويسكي ياما، وحياة النبي ونقعد نزار بس يا ولا اختش. خلاص ياما، بهزر معاكي في ايه؟ بقولك يا ميرا، لو جايه حبيبتي تنكدي عليا مبروك. ايه ده بقى؟ ايه اللي غيرك فجأة كده؟ والله طالما انت مبسوطه خلاص براحتك. بس على فكره بابا لو كان عايش كان هيبقى مبسوط قوي في يوم زي ده. بابا؟ جايز. بقولك يا ميرا، انا عايز اسألك سؤال. اتفضلي. هو انت ازاي عشتي كل ده مع ولاد سمية؟ اسمهم بنات عبد العزيز مش بنات سميه. ماشي يا ستي، بنات عبد العزيز، ازاي عشتي معاهم برضه؟ انا كنت عايشه مع بابا مش معاهم. بعدين انا عايزه اقول لك على حاجه، انت خسرت كتير قوي انك ما قربتيش من بابا الفتره اللي فاتت. بكره هتعرفي كلامي ده كويس قوي. ميرا بقولك ايه، خلي ماما حبيبتي تاخدك وتنزل تشتري لك فستان عادل، عشان انت اكيد مش هينفع تحضري الحفله بالهبل اللي انت جايه بيه ده، احنا مش ناقصين فضايح. لا انا عملت كده ما تقلقيش. نزلت انا ومروان واشتريت فستان هيعجبك قوي. انت ومين؟ مروان؟ طب انت كويسه اهو، امال كنت فين من زمان؟ والله انا عملت كده علشان ما تزعليش وعشان شكلي برضه. هو مش مروان ده برضه يبقى ابني عمو سمير ولا ايه؟ عمو سمير؟ لا كده الموضوع كبير قوي، كده انا لازم افهم. انت شكلك مش سهله خالص يا بيبي. سهله وصعبه. على فكره انا بتكلم بنيه صافيه جدا، مفيش في دماغي اي حاجه. طالما قلتي البقين دول يبقى فيه، وفي كتير. بقين؟ والله عيب. عيب لما قيت ان اللي عاشت وسط الناس الهاي بعيد عن الحواري دول بقين والفاظ وحاجات كده. عامه يا ستي مبروك، عن اذنك. نسيت اقولك، الفستان اللي انا اشتريته هيعجبك قوي. انت عارفه ده منين؟ من الشركه ومن المجموعه الجديده كمان. ايه مالك ساكته ليه؟ لا خالص، على فكره انا مبسوطه قوي ان انا هشتغل. خدي بالك طبعا عشان دي تحت الاختبار. اكيد ان شاء الله هطور اكتر. ان شاء الله. يعني انا بجد متشكره قوي. عليا. وانا ممكن اعرف هو انت ليه عملت كده؟ عايز تعرفي الحقيقه؟ يا ريت. صعبت عليا. ايه؟ زعلتي ولا ايه؟ لا اوعي تزعلي بقى من الحقيقه بعد كده. وعلى فكره انت ما صعبتيش عليا علشان مرضي وكده. انت صعبت عليا عشان كنت قاعده في البيت ومستسلمه.
والاستسلام ده حاجه وحشه قوي. اضحكي بقى. جبتي ورقك؟ طب يلا بينا على المكتب. اتفضلي. ابني متجوز؟ مطلق. انا اسف. لا على ايه؟ انا بقيت حاسس ان نص البلد متطلقين والنص التاني عايش مع بعضه غصب عنه عشان خاطر الولاد. مش للدرجه دي يعني. انا بقيت حاسس كده. انت لسه زعلانه مني؟ انا بس ما حبيتش الكلمه الصراحه، يعني مش بحب ان انا اصعب على حد. يا ريت انا اصعب على حد. اصعب على حد ولو مره واحده بس ويخليني اشوف ابني. وانت مش بتشوفه؟ لا مش بشوف. القانون شايف ان الست ملاك وطيبه ومفيش زيها. الراجل بقى ولا على ايه؟ وانت بقى ملاك؟ ملاك ولا شيطان؟ ده حتى لو شيطان، الشيطان ده ملوش نفس يعني انه يشوف ابنه. لا له نفس طبعا. مش كده؟ تخيل نجلاء، ابني على بعد شارعين من المنطقه اللي انا ساكن فيها وما بشوفوش، مع ان انا واخد حكم بالرؤيه لكن ما بشوفوش. طليقتي عايزه كده. شفتي وقاحه اكتر من كده؟ هاتي الورق. دكتور مجدي الحقني يا دكتور. مالك يا منى في ايه؟ خليل ما بيتحركش. ايوه يا نغم. بقول لك ايه، عايزه اعرف خليل عليه فلوس لمين؟ كل ما اللي مديون بيه انا هسدده. خليل مات. انا كويسه قوي، كويسه جدا. كويسة قوي. بس أنا عايزة أقول حاجة لكل الناس اللي بيشتغلوا في المستشفى دي. هو مات عشان معهوش فلوس، بكرة انتم كمان هتموتوا عشان معكوش فلوس. واللي حصل ده علمني إني لازم أبقى غنية، وغنية قوي كمان، عشان ندوس على الناس قبل ما تدوس عليا.